السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الحلقة الثالثة من برنامج الزبد. عنوان حلقتنا النهاردة اسمها غرائب تاريخية. بعد ما انتشرت الحضارات في الأرض وبقت كل حضارة مستقلة عن التانية وانتشرت عبادة الأصنام، ظهرت ظاهرة غريبة جدا. كل ملك كان بيتولى الحكم كان بيقول على نفسه إله وبيؤمر الناس إن هم يعبدوه وبينشئ معابد لنفسه وللكهنة بتاعته. وانتشرت الظاهرة دي بشكل غريب في الحضارة المصرية القديمة، وبالتحديد في معبد آمون، لحد الأسرة ال18 واللي تولى فيها حكم مصر الملك أمنحتب الرابع أو أخناتون. الملك أخناتون هو ابن الملك أمنحتب الثالث وابن الملكة تي، واللي حكم مصر 17 سنة. أخناتون تطور في الفكر الديني، والمعروف تاريخيا إن الفترة دي قبل ظهور أنبياء اليهود المعروفين، الملك أخناتون أطلقوا عليه المؤرخين اسم الفيلسوف. تعالوا نشوف ليه اتسمى كده وإيه علاقته بالنبي يوسف عليه السلام. أول حاجة أعلن عبادة جديدة وسماها عبادة التوحيد، وهي إن الناس كلها لازم تعبد إله واحد. وقال أخناتون عن الإله ده إنه واحد لا شريك له. تاني حاجة رمز للإله ده بالشمس وسماها آتون، وقال إنه بيعبد رب الشمس مش الشمس نفسها، لكنه اختارها كمصدر للقوة نابع من خلفها، ومنع الناس من صناعة التماثيل الصغيرة واللي كانت كهنة آمون بيبيعوها للناس على أساس إن هي آلهة. وبدأ يفهم الناس إن مفيش حاجة اسمها أوزوريس، وإن فيضان النيل ملوش علاقة بغضب الإله. وبدأ يحارب كهنة آمون واشتهر بالحكمة والعقل والعدل وكرهه للحروب ودعواته للسلام. وأمر النحاتين إنهم يصوروه في حياته اليومية العادية عشان يوصل للناس إنه إنسان عادي مش إله. وعشان كده يعتبر أخناتون أول ملك في التاريخ يدعو الناس لعبادة إله واحد. وتوفى أخناتون عام 1336 قبل الميلاد، وللأسف كهنة آمون دمروا أغلب آثاره عشان محدش يعرف قصته، وحتى الآن لم يكتشف جثمانه. وبسبب كل الحاجات اللي قلناها لكم، العلماء بدأت تقول إن يوسف عليه السلام هو إخناتون. لكن الغريب والمثير للدهشة هي أبحاث العالم رون وايت، واللي اكتشف مخطوطات لأحد ملوك مصر بتتكلم عن الفترة الزمنية دي، واللي بتقول إن مصر عدت ب7 سنين عجاف و7 سنين تانية فيها فائض في الإنتاج. وفعلا قدر رون وايت إنه يكتشف حفرة كبيرة في مجمع سقارة اتعملت لتخزين القمح، وبعد ما قارن القصة اللي في المخطوطات مع القصة اللي ذكرت في الإنجيل لقى فيها تشابه كبير. ممكن يكون أخناتون أحد الأنبياء اللي ربنا أرسلهم للناس، وممكن يكون كان مجرد ملك كان بيستعمل الحكمة مش أكتر. لكن الأغرب بقى إن مش أخناتون بس هو اللي اتقال عليه نبي الله يوسف، أمال في حد تاني؟ في سنة 1905 في وادي الملوك تم اكتشاف مومياء لوزير اسمه يويا، وهو وزير أمنحتب الثالث في الأسرة ال18. واسم يويا اسم غير مصري، لكن الغريب مش ده. الغريب هي الأبحاث اللي اتعملت على الجثة واللي أثبتت كلام التوراة عن نبي الله يوسف. المعروف عن يويا إنه اتلقب بعدة ألقاب، منها الأب المقدس لسيد الأرضيين وحامل أختام الملك وابن الفرعون، وده نفس اللقب اللي مذكور في التوراة في سفر التكوين عن سيدنا يوسف عليه السلام. الأبحاث أثبتت إن يويا مش مصري، وده نفس اللي مذكور في التوراة وفي القرآن عن سيدنا يوسف. وأثبتت كمان إن يويا عاش أكتر من 100 سنة، وده برضو اللي مذكور في التوراة عن يوسف عليه السلام. كمان في مقبرة يويا تم اكتشاف خاتم الملك وعجلة حربية وعقد من الذهب، ودي برضو نفس الحاجات اللي اتذكرت في التوراة واللي أهداها الملك عليه السلام عشان فسر حلمه. يويا مسك كذا منصب في مصر وبقى يتعامل معاملة الملك لحد ما مات. لكن الأغرب إن المقبرة الوحيدة اللي ما اتنقش على جدرانها أي رسومات للبعث والخلود هي مقبرة يويا. والأغرب إن العلماء قالوا إن مومياء يويا أثبتت إنه كان في غاية الجمال والروعة، وده برضو اللي اتذكر عن سيدنا يوسف في التوراة وفي القرآن. في النهاية دي مجرد كلها نظريات، صحيح في موافقة كبيرة عليها من عدد من العلماء، بس برضه هي مش كاملة. هل ممكن يكون يويا هو نبي الله يوسف؟ لحد ما نتأكد ما نقدرش نثبت ده. أتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقة، وإن شاء الله في الحلقة اللي جاية هناقش نزول الأديان السماوية. تحياتي نور موسى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.